مرحبا بجميع متابعي قناة كن كما أنت. أتمنى أن تكونوا جميعا بخير. إن قدرة الرجل على التعبير عن حبه للمرأة في أغلب الأحيان تكون أقل من قدرة المرأة، حيث يميل الرجال في الكثير من الأحيان إلى الصمت، خاصة الرجل الكتوم. وبشكل عام لا يكون من السهل التعامل مع هذا النوع من الرجال، وقد يبدو كتمانه لك قلة اهتمام أو انتهاء للحب بينكما، ولكن لا تتسرعي في الاستنتاجات. عليك أن تعرفي علامات الحب عند الرجل الكتوم لكي تنتهي معاناتك في انتظار إظهاره لحبه بشكل مباشر. قبل ذلك، إذا كانت هذه أول مرة تشاهد القناة، لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. إذا علامات الحب عند الرجل الكتوم. إن الرجل الكتوم حالة خاصة للغاية، وكثيرا ما تعاني النساء اللواتي تعشن مع الرجل الكتوم في انتظار التعبير عن المشاعر وعيش الحياة الرومانسية التي طالما تخيلناها. لكن انتظارك قد يطول، بل قد يظل للأبد، ما يعني أنه عليك التحلي بالذكاء في ترجمة أفعاله، وسترين حينها أنه يحبك أكثر مما كنت تتخيلين، وترين ذلك في العلامات التالية. يظهر حبه بلغة الجسد والنظرات. يعتمد الرجل الكتوم على الإشارات الغير مباشرة، ويظهر حبه بلغة الجسد لا بالكلمات، فاحرصي على إدراك معاني نظراته وكيف يتصرف في وجودك وفي غيابك. يشعر بمسؤولية تجاهك ويحميك. يشعر الرجل الكتوم أنه مسؤول عنك، وترين ذلك في حرصه عليك من أي أذى، وقد يعرض نفسه هو للخطر أو للتعب مقابل راحتك والاطمئنان أنك بخير، وتجدينه دائما معك في الصعاب ويحاول تسهيلها عليك. مزاجك يؤثر عليه. قد يفعل الرجل الكتوم أي شيء ليجعلك سعيدة، فإذا شعرت بالحزن ستجدينه يحاول أن يسعدك بالطريقة التي يعرفها، فقد يمازحك أو يغير الموضوع أو يعرض عليك مشاهدة فيلم أو تناول وجبة في مكان لطيف. يحسن الإنصات لك. نعم، ربما لا يتحدث كثيرا ولا يغرقك بالعبارات الحب والأشواق، ولكنه ينصت لك دون ملل عندما تتكلمين، وترين على ملامح وجهه الانتباه والتركيز، وهذا هو أجمل معاني الاهتمام الصادق والحب العميق. وأيضا إليك علامات الحب عند الرجل بشكل عام. نملك جميعنا بعض التصورات الخاطئة عما يجب أن يكون عليه الحب، خاصة إذا كنا نشاهد الكثير من الأفلام الرومانسية أو نراقب حياة الأزواج على مواقع التواصل الاجتماعي. لكن الواقع أن كل هذه الأمور ليست حقيقية على الإطلاق، ونتيجة لذلك قد تكونين تبحثين عن علامات لا وجود لها، في حين يكون الرجل لا يرى في العالم غيرك، لكنه لا يحسن التعبير عن ذلك. وإليك بعض علامات الحب عند الرجل والتي تساعدك لتعرفي أن الرجل يحبك. أولا، يتميز بالعطاء. إن الحب لا يتمثل في الكلمات بقدر ما نراه في الأفعال، فإذا كان الرجل يمتاز بالعطاء والكرم والتخلص من الأنانية في أفعاله، فهو بكل تأكيد يحبك. ثانيا، يضعك في الأولوية. لا شك أنك تعرفين أن الحياة مليئة بالأعباء والأشغال، ولكن عندما يحبك الرجل ستجدين أنه سيضع لقضاء الوقت معك ولو لمدة قصيرة أولوية وسط جميع أعبائه. وإذا لم يكن لديه وقت فعليا، فسوف يحرص أن يخبرك أنه يحاول أن يكون معك بقدر المستطاع. ثالثا، سعادتك لا تقل أهمية عن سعادته. عندما نحب شخصا ما، فإن سعادته تكون سعادتنا، وينطبق هذا بشكل خاص على الرجال الذين يحتاجون إلى الشعور بأنهم يمكن أن يجعلوا زوجاتهم سعيدات. رابعا، يكون بجانبك في الأوقات الصعبة. يكون الحب في غاية السهولة عندما يكون كل شيء على ما يرام وكل شيء يسير بشكل سلس. ولكن ماذا يحدث عندما تسوء الأوضاع وتظهر الشدائد في حياتنا؟ تجدين حينها أن الرجل الذي يحبك يحرص على أن يكون بجانبك حتى تمر الأحوال السيئة، ولا شيء أجمل من لحظة تنظرين له فيها وهو يحرص على أن يدعمك في السراء والضراء. وأيضا إليك سؤال مهم: هل تجاهل المرأة للرجل يزيد من تعلقه بها؟ الإجابة هي نعم بكل تأكيد، بل أن عليك التعامل بذكاء مع شريك حياتك، ففي كثير من الأحيان تبالغ معظم النساء في ردة فعلهن تجاه بعض التصرفات والحركات غير الذكية لجذب انتباه الرجل. لذلك فعليك استخدام أسلوب التجاهل بالطريقة الصحيحة لتجذب الرجل ويزداد تعلقه بك بصورة أكبر. وللبحث عن الأسباب التي تدفع النساء لاستخدام سلاح التجاهل مع شركاء حياتهم، وجد أنه في كثير من الحالات يكون الرجل ذاته هو السبب، نظرا لأن قطاعا كبيرا من الرجال يملون بسرعة ودائما ما يقارنون بين حياتهم في الماضي قبل الزواج
وبعد الارتباط بزوجة أو أسرة، ما يدفعه من الملل من المسؤولية والرغبة في تغيير نمط الحياة، لا سيما إذا كان يضمن وجود زوجته في حياته مهما بدر منه، فيتشجع على الابتعاد شيئا فشيئا عن أسرته لاستحضار حياة أيام العزوبية وإهمال دوره نسبيا مع أسرته لتعويض ما فقده. وفي تلك الحالة يجب عليك بداية مواجهته للتعرف إلى سبب تغيره معك وكيفية حل تلك المشكلة لتفادي الآثار المترتبة على التمادي فيها. وحال استمرار تعنت الرجل وإهمال أسرته، عليك استخدام سلاح الإهمال الصحي أو التجاهل بعض الشيء، ليشعر هو الآخر بأنه مهدد بالإهمال وأن المرأة لم تعد كسابق عهدها معه، ويستعيد صوابه ويوازن الأمور بشكل أكثر عقلانية. وأيضا إليك بعض التصرفات تؤدي لتعلق الرجل بالمرأة. إعادة إحياء المشاعر بينكما. حددي مواعيد واسأل الرجل لاصطحابه إلى العشاء أو مشاهدة فيلم أو الرقص. اخرجي في نزهة لشخصين دون أي أحد آخر مدعو حتى الأطفال. جددي حياتك الجنسية. يتوقف الأزواج عن عادات اللقاءات الجنسية المنتظمة لمليون سبب، ولكن لتحافظي على علاقتك مع الرجل احرصي على تجديد حياتك الجنسية ببعض الأفعال الصغيرة مثل الاستحمام معا، الصدق، كوني صادقة بشأن ما يجعلك تشعرين بالنشوة الجنسية وما الذي يؤلمك. ثالثا، اشبعوا رغبات كل منكما في الآخر. عبري عما تريديه، فقد ثبت أن نكران الذات يقتل الجنس، واسأليه عما يريد في المقابل لتتناوب على إشباع رغباتكما أحدكما للآخر. قللي من انتقادك. كثرة الانتقاد تفسد أي علاقة مهما كانت ناجحة. فكري قبل أن تنتقدي، وعندما يشتكي الرجل استمعي له وتعاطفي معه، كما يمكنك تقديم النصيحة إذا طلب منك ذلك أو اقتراح منظور جديد لحل مشكلته. أرجو أن يكون قد أعجبكم هذا الفيديو. لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، وشكرا لكم.